السلام عليكم، j'espère que vous allez bien. حبيت ندير لكم واحد la petite vidéo. Bon، حطيت العشا يطيب، راح نقول لكم je vais faire une bonne salade تاع بطاطا فيها كلش. Voilà، je vais faire des steaks je crois ولا je sais pas. المهم ما علينا. خرج قاعدة نشوف هكا في اليوتيوب، طالعة هابطة هكا ونطيح في شاب حسن. Mais franchement ça m'a fait un grand plaisir parce que الشاب حسن ça fait des années j'ai pas eu de nouvelles عليه، فهمتوا؟ ما علاباليش ما زدتش شفتو يغني ولا حاجه، ما زادش خرج de nouvelles chansons ولا حاجه. Et donc même sur internet انا ما نشوفوش، donc انا ما علاباليش qu'est-ce qu'il est devenu شاب حسن، فهمتوا؟ ولا il est où، quel pays يعيش فيه ولا ما jusque-là ما علاباليش est-ce que عايش هنا ولا في بلاصه اخرى. المهم طحت على واحد la vidéo تاعو، ça m'a fait vraiment، قلت لكم ça m'a fait vraiment un grand plaisir. لقيتو يهضر مع واحد العباد au fait كلاشيوه et tout ça، bon سبوه. Bon هو انا من جيل ذهبي، هو من جيل ذهبي. انا قلت لكم نعرف les chanteurs تاع الجيل الذهبي كل. Donc هما حنا كنا لاباس علينا عايشين الحمد لله، وكانت الجزائر سكر عسل. المهم هاكا حنبالكم الصرا في les années 90، جاو واحد الناس ما نعرف من واحد البلاد يجيبونا في واحد الحوايج حنا ما نعرفوهمش، كي شغل ما نعرفوهمش زعما. المهم طبقوهم علينا، حابين يطبقوا علينا بالسيف، اللي ما ياخذش الراي ينحيولو عزرينو، يمحيوه من فوق الارض، وانتو فاهميني. وصرا في les années 90، les années 90. Donc كاينين مغنيين بزاف هدوهم بالقتل، فهمتوا؟ Donc il y avait des chanteurs هربوا من البلاد، وكاينين اللي حبسوا ما قدروش يروحوا من البلاد، يحبوا البلاد، donc بقاو في البلاد تاعهم، ولا ils avaient pas les moyens باش يهربوا ولا ما علاباليش، ولا كان عندهم الدراهم شويه à côté وداروا des commerces ولا حاجه comme ça. المهم شاب حسن هو صرح قال لكم quoi بلي voilà، قال انا ما بقيتش نغني، تبت، صافي 20 عام ما غنيتش. Et moi je savais pas هذا الشيء كل. Donc هو دار تيك توك ويلعب هيك مع الدراري، قصر عليهم شويه، فهمتوا؟ انا مازلت ما شفتش تيك توك تاعو كلش، انا على حسب الهضره تاعو سمعت tout. Donc نادو الناس هذا حرام وهذا حلال، انه تعرفوا يحلوا واش يحبوا ويحرموا واش يحبوا، ما نعرفش. هو و après تعداو له حتى سبوا له sa mère et tout ça. Donc خرج يديفوندي على روحو tout ça. نقول لكم واحد الحاجه، حنا العيشه تاع الجيل الذهبي تاعنا حنايا c'était pas pareil que درك. بكري ما كانتش les drogues هادو، الكاشيات هادو الكل ما كانتش. نقول لكم بكري كان chanteur يشرب، كان بكري كان كيف، ومن بعد خرج الزطلة. عم بالكم الزطلة، واحد كي يزطل هكا يقيزيك مع راسو كلش، وزيد يخرج واش في قلبو كلش باش يغني مليح et tout ça، باش يكون calme زاني tout ça. C'est pas كيما تاع الكاشيات. انا كل واحد يدير واش يحب في حياته. تاع الكاشيات ينوضوا je sais pas quoi كيف يديروا، ما علاباليش انا. المهم انا ما نضحكش على جيل هذايا، انا كل جيل وجيل تاعو. Donc c'était pas pareil، c'était pas la même ambiance et tout ça. وكنا quand même نحشمو شويه على قدرنا، ما كناش on manque pas de respect. وحيدك كبار هكا، كي نقول لكم ناس كبار يعني ناس كبار، يعني les chanteurs، يعني jamais سبينا un chanteur ولا une chanteuse ولا حاجه. انا ما كناش نسبوهم، au contraire كنا نسمعوا لهم et tout ça، on est content، on est heureux tout ça. نروح نشريو les cassettes تاعهم كي خرجوهم، نحطوهم في ال poste cassette تاعنا، on est content. والدنيا والناس هذوك تاع اللي يروحوا للكباري يروحوا، وكي يجيو هنايا يروحوا يديروا des soirées تان، كيديروا soit في البلاد soit لهنا كي يجيو في l'étranger كلش. وكنا bien. كي نقول لكم الكبار هادو الناس الكبار، ولا جاري par exemple، جاري ولا جارتي مرا كبيره، نروح je lui manque de respect ولا حاجه. Au contraire كان le bruit تاعنا يضرب وجارنا يزيد يضرب من فوق وحنا ساكتين ما نقولوا والو. حنا تربينا في الشيء هذايا تاع الاحترام. Donc درك c'est autre chose. انا ما نجملش، ما نقولش الناس كل حاجه، كاينين ولاد فاميله، كاينين بنات. المهم كاع لي يضرب cachet ياكل ويروح الفيلم تاع X، حنا قلنا، وما يغسلش حتى يديه، ويجي في الصفحة ديالو ويقول لهم ما تنسوش تصليو على الرسول صلى الله عليه وسلم. وحنا عارفين vis و tournevis وعملنا كلش قاعد يصرا tout ça، بلا ما نكذب على بعضنا، بلا ما voilà، فهمتوا؟ Donc كل واحد يديها في روحه. هو الا كان حب يلعب مع الدراري tout ça، moi ça m'a fait vraiment un grand plaisir. راحوا جبدوا له حتى على شاب بلال و pourquoi تعاركتي مع شاب بلال وهذيك الشيء. هو هما بداو مع بعضهم presque، شاب حسن وشاب بلال بداو مع بعضهم à peu près، mais شاب بلال كان عنده un style وهو كان عنده un style، فهمتوا؟ C'est dommage، c'est dommage. يعني الشاب حسن ما كملش، يعني sinon قلت لكم c'est dommage ما كملش tout ça. وما فيها والو كيخرج مع الدراري، مع les jeunes هكا، يضرب شويه بيانو ولا حاجه، synthé ولا حاجه، c'est pas grave. انت واش دخلك فين؟ تحب تصلي تروح للجامع، روح على روحك. الاخر يحب يروح الكباري يروح على روحه. وحنا الديمقراطية الشعبيه، الديمقراطية كعم بالكم بها، ماناش يعني دولة مسلمة 100%، وحنا شي هذا عارفينه. La preuve، عندنا الكباري وعندنا الجامع وعندنا les plages. الناس اللي يحب يروح يتعري يروح لروحو يعوم. Je vois pas où est le problème. C'est pour ça الناس هربوا من ال mentalité هذيا، فهمتوا؟ فهمتوا علاه ما روحتش؟ انا عدت ما نروحش البلاد، c'est à cause ال mentalité هذه. حش انا ما نجمش ما نقولش كلش، بصح عاد الطفله عاد ما تقدرش تعدي، الطفلة ما تقدرش تعدي، ما تقدرش. بكري كانوا les jeunes تاع ال quartier هما يحاميو على البنات هذوك تاع ال quartier تاعهم، يحسبوهم كيما خواتاتهم، ما يدوروش بهم. Voilà، j'espère فهمتوا علاه y a plein de chanteurs راحوا من البلاد. Voilà، c'est à cause les années 90 واش صرا فيها، من بينهم شاب بلال، من بين شاب خالد، وكاينين حوايج، كاينين des chanteurs اخرين تانك. C'est dommage mais c'est comme ça. المهم كل واحد يعيش وين يكون مرتاح، وين يكون الراس تاعو bien لهنايا، فهمتوا؟ Après تبقى هي الارض تاع ربي كل، يعني ارض، اي ارض خلقها ربي، فهمتوا؟ هذا واش حبيت نقول et tout. شاب بلال راك كبير vraiment وعزيز علينا، راك شيخ vraiment، وراك تضرب vraiment، راك تقيس vraiment. Y a des chansons que نبكي فيهم، surtout y en a plein plein plein، surtout تاع la chanson تاع كي نتفكر الحومه كي كانت، هذيك la chanson هذيك بكاتني vraiment هذيك. شاب حسن aussi t'es un grand artiste ونحبوك ونموتو عليك. Voilà، et continue دير لنا في تيك توك et tout، moi ça fait vraiment un grand plaisir. كاين par contre كاينه وحده ال chanson درتيها في واحد la soirée هنا في باري، à chaque fois نلقى juste شوية منها برك. راني قاعدة في jus de pomme، مش ما يكون حابين نشرب حاجة نشرب. انا ما يهمنيش في الخلق هذا اللي قاعد يهضر فيا، حاجة اللي ما يستاهلوش. انا ندير واش الشيء اللي يخرج عليا انا، والحاجه اللي نكون في مرتاحة فيها، فهمتوا؟ Voilà حبابي حباباتي. المهم la chanson اللي قلت لك نحوس عليها، هذيك ال chanson من نلقى juste un petit morceau: يا البرمان سربي لي la chance، احز لا تقوليش stop، خليني نعمر راسي. Après la suite ما نلقاهاش، عييت نحوس على هذيك la chanson، malheureusement je l'ai pas trouvé، je l'ai pas trouvé et c'est dommage. Je suis contente، franchement je suis heureuse et continue ton. المهم خويا، je suis très contente et ça m'a fait vraiment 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 un grand plaisir و respect خويا، نتحي لك les hommes، ولد الحراش، ولد Alger، وش راح نقول لكم، الجزائر كامل، المغرب العربي كامل، المغاربه، توانسه، نحبكم الكل، نموت عليكم. Et de toute façon je vais chercher تيك توك تاعك et je vais m'abonner، je vais te faire même la pub et tout ça. واش راح نقول لك خويا؟ اللي ما يفهمش واش راح كيفاه تفهموا؟ Tu peux pas mental. انايا مش كيف كيف خويا، عشتي وشفتي وكسبتي وفهمتي، مش بعد جديدة. خليك ما اجا هنقول لك حيوانات، هاي الحيوانات افضل. انا عندي حشا كلب وقطة يفهموا bien، حشا ما نجمش. المهم مش كل كيف كيف، malheureusement، heureusement نقول انا، مش كل كيف كيف. ما يخلي اللي يحب يهضر يهضر، يتفلق ربح يوم.